السلام البنات، هاد البنت قالت لي حتى لينا طريقه السبوله في الصبيعات بالتفصيل الممل. غنحاول انني نخدم معكم السبوله في الصبيعات، حيت السبوله تقدر تخدمها بزاف بزاف د البلايص، ماشي ضروري غير الصبيعات، فهمتوا؟ يعني كتكون في اي بلاصة تقدري ديريها في هكا تجي على شكل. المهم راك عارفين انا كاينين نقيشات وهذا، يعني ماشي غير في الصبعان. المهم غنحاول نخدم معكم النوع ديال السبولات بالنسبة اللي كيكونوا تقريبا في الصبيعات. اول وحده غنبداو بها هي البسيطة السهلة بحال هكا، يعني كتجي مائلة بحال هكا، بحال اللوايه، فهمتوا؟ بحال هكا. يعني اول حاجة كنديرو كنحطو خط مقاد رقيق، ومن بعد كنديرو ليه هاد الدميعات هادو، شفتوا؟ هادو كيكونوا مندمجين مع الخط، كيكونوا مندمجين مع الخط. نفس الحاجة في الصبع الاخر. هذه السبوله اللي بسيطة اللي باينة، يعني كديري الدميعه كتحطي نقيطه بحال هكا وكتجبديها، فهمتوا؟ كتكملي على داك الشكل، يعني الا قديتي راه الدميعه صافي غتعرفي السبوله تجيك ساهله، حيت هي باش كتخدم. شفتوا؟ هي كتجي هي على هذا الشكل. شفتوا؟ هذه الاولى، هذه باينة مفهومه ياك. غندوزو للثانيه. الثانية غنديرو نعطوها مثلا هذا الشكل هذا، هي ديروا فيها الشكل اللي بغيتو. بحال مثلا انا هنايا درت بحال هكا، جبت الصبع هكا، شفتوا؟ كديري نفس الحاجة. كاين ناس، يعني كاين نوع اخر انا نخدمو معاكم ان شاء الله في الصبيعات الاخرين. كتبقاي خدامه هكاك. هنايا كديري العكس ديالها، هنا درنا لهاد الجهة، هنا العكس. شفتوا؟ تجي هكا في الصبع الاول، هكا في الصبع الثاني. دابا ندوزو لهاد النوع ديال السبوله. هنا نعطيكم الشكيلات، من بعد نخدم معاكم النوع الاخر. مثلا كنديرو بحال هكا في الصبيعات، يعني كنديرو خط وكنخدمو عليه السبوله، وكنجيو من هاد الجنب وكنجبدو خط كيجي على هاد الشكل. شفتوا؟ وكتخدمي معاه الدميعه الثاني بنفس الشكل. شفتوا؟ هنايا غندير معاكم شكل اخر، ما غاديش ندير هذه العادية. مثلا نديرو هكا، هذه غنخدموها للعكس. هذه كنا كنخدموها هكا لداخل، هذه غنخدموها للعكس، يعني لبرا بحال هكا. شفتوا؟ نجيو لهنايا وغادي نديرو نقطة ونسحبو. هنايا ما كنطولوهاش بزاف. شفتوا؟ كنجيو ثاني حتى لهنا ونديرو نفس الحاجة. فهمتوا الطريقة ديال هذه؟ هذه بلاصة كنا كنحطو النقطة برا وكندخلوها، هذه العكس. هذه كنحطو النقطة، هذه كنحطو النقطة لداخل وكنجرو لبرا. نجيو تاني لهنا ونديرو نفس الحاجة، كنحطو النقطة لداخل وكنجرو لبرا. شفتوا؟ نفس الحاجة بالجهة الاخرى. صافي حتى كتكملوها. شفتوها؟ شفتوا الفرق بين هذه وهذه؟ هنايا ندير لكم شكل اخر نيت في هادي. دابا نخدم معكم غير هاد جوج سبولات تقريبا. نديرو مثلا هكا، هادي بلاصة ما نديرو خط واحد غنديرو جوج خطوطه، ياك؟ جوج خطوطه يكونوا متقاربين، فهمتوا؟ كنجيو تاني وكنديرو نقطة وكنسحبوا لبرا. شفتوا؟ نفس الحاجة هنايا، كديري نقطة وتسحبي للخارج. يعني داك هاد سميتو ما كنجبدوهش بزاف، يعني كنجبدوه غير شوية صافي. كتجينا على هاد الشكل، شفتوا؟ يعني نتوما كتبدعوا فيها كيف ما بغيتو. بالنسبة في اليد، يعني في الصبع زعما كديروا اللي بغيتو، وفي اليد راه كدار حتى في شكيلات اخرين، يعني ماشي ضرورة هي يعني كتبقى غير في الصبعين. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وكنتمنى من الاخت سميه تكون استفدات، ونشوفكم في فيديو الجاي. واللي بغات شي حاجة تخليها لي في التعليقات.